السؤال الجوهري، هل فعلا زي ما حكى البروفيسور رايت أن الحكومة الكندية فشلت في دمج المهاجرين في سوق العمل الكندي أو لا؟ فما نراه فشل من منظورنا قد يعتبر نجاح من منظور الحكومة، لأنه من قبل كم يوم نزل خبر عن أن وزارة الهجرة الكندية راح تصدر خطتها لاستقطاب مهاجرين جدد لعام 2018، وهم يطمحوا لزيادة أعداد المهاجرين في العام القادم. فالحكومة الليبرالية تعمل على استقطاب المهاجرين لدعم الاقتصاد الكندي بأموال المهاجرين واستثماراتهم، وفي الإطار الخارجي بيحكوا أنهم بيستقطبوهم لخبراتهم وكفاءاتهم التي لا يتم الاعتراف بها. Attracting the best and the brightest from around the world means also investing in the future prosperity of our country. وتعقيبا على هذه الخطة للهجرة لعام 2018، ذكرت ميشيل ريمبل وهي عضوة في البرلمان في حزب المحافظين في كالغاري أن الحكومة فشلت في تطوير استراتيجية سليمة لتوظيف كفاءات المهاجرين وملء فجوة العمل في بعض القطاعات في بعض المدن ذات الأقلية السكانية. أثناء زيارتي لأحد مكاتب الهجرة في مدينة مسيساغا في الأيام القليلة الماضية لطرح بعض الأسئلة على موظفين الهجرة هناك، ذكرت أحد الموظفات أنه كندا ما بدها كفاءات من اختصاصات مثل التسويق والموارد البشرية والمبيعات اللي هي موجودة على صفحة وزارة الهجرة الكندية، وإنما بدهم حرفيين من نجارين، مواسرجيين، ميكانيكيين وغيرهم. فرديت عليها وقلت لها انه هذا الحكي مناقض لمتطلبات الهجرة، فالحرفيين مع احترامي لاصحاب الحرف لا يمكنهم تجميع النقاط المطلوبة في طلب الهجرة لصعوبة نظام النقاط المعتمد بنظام الهجرة الكندي، لأنه ما عندهم شهادة جامعية ولا لغة، وإذا كان عندهم التحصيل الجامعي واللغة فما راح يكونوا حرفيين ومهنيين أصلاً. إنه كندا تستقطب العمالة الماهرة وأصحاب المؤهلات والكفاءات عشان عندهم العلم واللباقة والقدرة المادية لدعم الاقتصاد، ولكن بدهم إياهم يعبوا الوظائف العمالية. They're welcoming any financial relief for highly skilled newcomers who are desperate to continue working in their fields here in Canada. Let's say a doctor coming here hoping that they can practice their profession, but then they ended up working in a pizza shop or a restaurant or a cleaning job, and this can affect themselves but also their children and their families as well. الدراسات اللي موجودة على صفحات وزارة الهجرة الكندية بتحكي إنه المهاجرين بيبقوا بدون عمل بمعدل ما بين 5 ل 10 سنوات حتى لو كانوا خريجين جامعات، واللي بيشتغلوا منهم بس الربع بيشتغل وظيفة حسب خبرته ودراسته بالمقارنة بالكنديين اللي أكثر من 60% منهم بيشتغلوا في مجال التخصص اللي درسوه. ولهذا السبب قررت الحكومة الكندية بتاريخ 30 سبتمبر 2017 بإصدار برنامج قروض للمهاجرين عشان يقدروا يواجهوا التحديات المالية للهجرة لحد ما يعادلوا شهاداتهم. Outside the Learning Enrichment Foundation in Toronto, this is where many newcomers come for help with one of the biggest challenges they face when they move to Canada, finding a job in their field of expertise. We see many engineers, doctors unable to find work here because of the cost to get their credentials accepted. Now, the federal ministry made an announcement today that they would be offering a loan program to help immigrants through that transition. So our mission is to continue to build a stronger labor movement and a strong middle class. And to do that, we must work with community partners to help newcomers find and keep jobs. وطبعا القروض مش ببلاش، يعني لازم ترجعوها للدولة بالتقسيط الميسر وبفائدة بسيطة. فيعني الدولة بتضلها ماسكة المهاجرين من لغليغهم. انت جبت لغليغه دي منين؟ هي الدكتوراه بتاعتك في اللغليغ؟ صديق كندي لإلي بيساعدني بكثير من المعلومات والدراسات في مواضيع الحلقات تبعتي، واحنا بنتناقش على محتوى الحلقة ذكر لي شغلة مهمة كثير. حكى لي يا فادي كيف الحكومة الكندية راح تعرف بمشاكل الجالية العربية إذا ما أنتم خبرتوهم، وإذا الجالية العربية ما حكت شيء معناته أنكم أنتم مبسوطين بالنتيجة. وكمل حكي بأن الحكومة بتحرص على أنها تسمع مشاركتكم وشكاويكم، لأنه بالآخر أنتم كنديين وجزء أساسي في بناء المجتمع الكندي، وهذه حقيقة. فلولا أن الآسيويين تكاتفوا وتلاحموا في وجه هذه المشكلة وهذا الاضطهاد ضد أسمائهم لما تم إطلاق هذه الأبحاث والدراسات على مدار السنوات الماضية. فكل الدراسات اللي أنا ذكرتها كانت مختصة بالتمييز ضد الأسماء الآسيوية، لأنه كانت كلمتهم واحدة وهدفهم واحد ووصلوا صوتهم وهو مصلحة الجالية الآسيوية تبعتهم. الخلاصة: أولا، موضوع التمييز العرقي موجود بكندا وهو ليس ادعاء، فهو حقيقة. ثانيا، نتفق على وجود خلل في نظام الهجرة الكندي ودمج المهاجرين في سوق العمل. ثالثا، تسليط الضوء على التجارب بواقعية وعدم التعميم. حلو أن نسلط الضوء على قصص النجاح لأنه قصص النجاح فيها إلهام وتحفيز، ولكن يجب أن نتذكر بأنها ليست القاعدة. رابعا، انتقاد الأنظمة دائما بيساعد على التطوير وتصحيح الخلل الموجود فيها. خامسا،
انظروا للأمور من كافة الزوايا. الاستعداد للمخاطر هو ليس مؤشر عن سلبية الشخص، وإنما هي مؤشر عن استعداديته للتصدي للمصاعب وتقديم الحلول. في إدارة المشاريع PMP Project Management Professional يوجد جزئية تعرف في إدارة المخاطر Risk Management، ويتم تخصيص ميزانية لمواجهة هذه المخاطر حال وقوعها. هذا لا يعني أن مدير المشاريع هو شخص سلبي لأنه بيفكر في المصيبة قبل وقوعها، أبدا. هذا التفكير هو ما قد ينقذ شركة من خسائر طائلة وقد تؤدي في بعض الأحيان للإفلاس. فيجب علينا التحلي ببعد النظر، فالإيجابية المبالغ فيها في بعض الأحيان هي مؤشر على التهور وعدم الجاهزية. والناس اللي شافت انه هذه الفيديوهات سلبية او ايجابية، والرسائل اللي وصلتني من الناس عشان يستفسروا مني اذا كانت كندا خيار مناسب لهم او لا، جوابي لكم هو: اذا انتم قررتوا انكم تضعوا مصيركم ومستقبلكم انتم واولادكم وعائلاتكم في يد شخص ما بتعرفوه، نزل فيديو مدح فيه كندا او انتقدها، وخليتوا هذا الشخص يعطيكم امل او يحطم لكم احلامكم من دون ما انكم تبحثوا اكثر بصورة مباشرة وتطلعوا على الارقام والحقائق، جوابي لكم هو: يا حلاوة. لأنه اللي عم بحاول أوصلكم إياه من بداية هاي الفيديوهات إنكم تبحثوا وتقرأوا وما تعتمدوا على كلام الناس ولا على كلام أي يوتيوبر تاني. الحلول المقترحة: يجب تمثيل الجاليات العربية وصولا للمسؤولين. تغيير الاسم ليس هو الحل، وأنا ما راح أغير اسمي لأنه الغلط مش باسمي، الغلط في نظام التوظيف لأنه نظام غير عادل، وهذا النظام هو اللي لازم يتغير، وهذا باتفاق الحكومة الكندية. ففكرة التوظيف الأعمى مبنية أساسا على إعطاء فرصة عادلة لكافة الكنديين من دون التمييز بين الأعراق. فالحكومة الكندية عم بتحاول توصل هاي الفكرة بأنه إذا أصحاب الشركات غمضوا عيونهم وعينوا الموظفين بناء على خبراتهم، ممكن يفتحوا عيونهم ويلاقوا كافة موظفين الشركة تم تعيينهم من الهنود أو الصينيين. وهذا بورجيكم أن الحكومة الكندية عم بتحاول تمسح هذا التمييز ضد الأقلية العرقية. بس لازم يكون في كيان وصوت للجالية العربية، ولازم نكون جزء فعال من المنظومة الكندية، والحكومة الكندية تضمن لنا ذلك وراح تدعمنا إذا كنا متماسكين وإيد واحدة. ومش مضطر اني اترك مهنتي اللي انا محترف فيها وابدا دراسه اشياء جديده وارمي خبرتي بالزباله واروح ابيع قهوه بالمطاعم لانه السوق الكندي محتاج هاي الوظائف العماليه. لا، راح ابقى في مجال عملي وراح ابقى دائما وابدا فادي. هيدا فادي لمساط، ويبقى الخيار لكم. هل يوجد اشياء جيده نذكرها عن الهجره لكندا؟ أكيد، فانتقادي اليوم ليس لكندا كبلد أو للكنديين ولا حتى للهجرة لكندا، وإنما تحديدا كان لهجرة العمالة الماهرة، وراح أتناول مواضيع رائعة عن كندا في الحلقات القادمة إن شاء الله. بس ما تنسوا تعملوا سبسكرايب على قناة اليوتيوب وتعملوا لايك وشير على صفحة الفيسبوك، وبنشوفكم الحلقات القادمة. إلى اللقاء.